وأكرم نزله ووسع مدخله. اللهم اسق كل ميت تحت التراب غيثا يرتوي منه ترابه وتغسل معه ذنوبه. اللهم اغفر لمن عشنا معهم أجمل السنين وهزنا إليهم الحنين. اللهم إني ذكرتهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل الصدقة سقي الماء لله الحمد والشكر. اليوم تم افتتاح بير سطحي بمزخة يدوية في دولة الهند تحت إشراف بقاء الخير لحفر الآبار. بئر ماء صدقة جارية عن أم أمير DZ رحمها الله. نسأل الله أن يكتب أجره وأن يسقيها من أنهار الجنة. آمين. تقبل يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البير في ميزان حسناتها يوم القيامة وأسكنها في الفردوس الأعلى من الجنة وبارك لها في أولادها وأموالها وذرياتها وأهل بيتها وفي كل خير. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.